ايد عامله هي اللي بتشتغل، وهي لقمه عيش محافظه المنيا كلها. مفيش اي شغله تاني عندنا، يعني من ضمن مفيش محاجر، مفيش شغل. انا بقالي سنه سايب الشغل من ساعه ما اتفعل قانون الثروه المعدنيه، ويا ريت المحاجر شغاله. مفيش محاجر شغاله زي ما قلت كده، ان لو طلع يشتغل وجريت ورا الحكومه مش ضامن الحكومه. انت ممكن تطلع تشتغل وتاخد، انت ممكن تطلع تصور بكره وتاخدك الحكومه برضه. يعني عشان تبقى حريص في دي، ممكن تطلع تصور من حظك الحلو، تلاقي الجيش راح على المحجر اللي انت فيه وممكن ياخدك مع العمال. طبعا دي من المشكلات اللي اصحاب المحاجر بيتكلموا عليها، هي فكره ان التراخيص علشان يحصل على ترخيص هو محتاج ياخد موافقه من 9 أو 10 جهات حكوميه. فكان الكلام ان احنا اللي طالبوا بيه في تعديل اللائحه التنفيذيه يكون عن طريق الشباك الواحد اللي هو بيقدم فيه كل الاوراق وبيحصل منه على كل الموافقات وبيرجع بعد فتره يستلمها. بالتأكيد في تأثير، لأن احنا كنا بنتكلم طبعا. أولا هو مفيش إحصائيات رسمية بتقول عدد عمال المحاجر بشكل واضح كام، ولا عدد المحاجر اللي شغالة بشكل كام. احنا بنقدر نعرف من خلال المعايشة ومن خلال أصحاب المحاجر، هم بيقولوا عدد المحاجر اللي شغالة كذا، عدد العمال كذا. ولكن كان بيقدر عدد المحاجر اللي شغالة تقريبا من 1000 ل 1500 محجر، وإن عدد العمال المتوسط في إجمالي عدد المحاجر دي بيتعدى ال 40,000 عامل. ده بشكل المتعارف عليه. لكن الاقتصاد أكيد 1000 محجر لما يبقى شغال هي عمالة يومية بتاخد أجر يومي، فعدم وجود مصدر الدخل اللي هم كانوا شغالين فيه، وخاصة المنيا مش من المحافظات الزراعية الكبرى ولا التجارية الكبرى، فده بيأثر على منظومة الدخل والاقتصاد. الشغل ده عبارة عن فصالات وما تفصل الطوب ده. لو النفر جه وقف قدام المكنة ما خدش باله ممكن يخبطه بالمكنة. لازم النفر يكون متبل نفسه، وده كل اللي ماسك المكنة ده وما يبقى واخد باله من النفر ده. الفصال ده ما يفصل البلوك ده اللي هو الطوب ده، ما يفصله كده طول وما يفصله عرض، وتيجي الحشاشة تحشه. الفصالة دي مواسة عبارة عن مواسة جبل كده عالية، وما تطلع المكنة اللي شغال. كنت اقعد اقول له ده انا اتعورت، ده انا دست، ده انا بيتي خرب. يقول لا ده انت 100 100، ده انت ما فيكش حاجه، ده انت احسن مني. انا هطلع اشتغل يمكن ما اجيش خالص، ده انت ربنا جربك وربنا ما جرب الصالحين. ما حد صدقني ولا صحبات الجبل. ده انا العلاج كنت مندوب على حساب. هو يجوا اخرهم بس يسلموا علينا وانت عامل ايه. اي حاجه زادت النص بالنص بالظبط وقدرت النفر زي ما هي، وكمان ما فيش شغل. اتكلم اقول ايه، مش لاقيين يا باشا الشغل، لازم تحارب عشان تشتغل. يعني ايه؟ اولى الجرار ده كل اسبوع مره، ممكن ما تشتغلش، ممكن لو اتعورت تقعد في البيت شهر ما حدش يسأل عليك. يعني ممكن المصنع اللي احنا شغالين فيه الوقت الحكومه تيجي على غفله تاخد لنا نفرين ثلاثه. ليه؟ يقول لك عشان الضرايب والبتاع، ممكن يقفلوه، وممكن الجرار يطلع يحمل يتمسك بره، وما فيش عيش ولا حاجه اصلا.